السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا اخواتي في فيديو جديد وفي وصفة جديدة على قناتي، قناتكم مواصفات الفلالي. كنتمنى انكم تكونوا بالف خير وفي تمام الصحة والعافية. فاليوم ان شاء الله جيتكم بوصفة جديدة بعد غياب ديال اسبوع. غبت عليكم، كنعتذر منكم، كنعتذر وكنعاود نعتذر منكم نظرا لان العطلة، ما كانش عندي الفرصه متاحه باش انني نحط لكم او نصور لكم فيديوهات. كنتمنى انكم تقبلوا الاعتذار ديالي عن هذا الغياب الطويل اللي غبت عليكم. وانا رجعت لكم من جديد وجبت لكم وصفه معايا اللي طلبتني ليها واحد الاخت. قبل اسبوع طلبتني في الفيديو اللي نزلت لكم ديال وصفه لتبييض اليدين. فاليوم ان شاء الله جيتكم بوصفه لتبييض العنق وجميع المناطق السوداء على مستوى الجسم، اي منطقه فيها السواد على مستوى الجسم. فان شاء الله بهذه الوصفه ان شاء الله غادي تخلصوا من السواد ديال مناطق الجسم، سواء الكوعين، سواء الركبتين، سواء المرفقين، كذلك سواد ديال العنق، وكذلك سواد المناطق الحساسه، وكذلك سواد تحت الابطين. فبهذه الوصفه ان شاء الله غادي تخلصوا من السواد. وصفة اللي هي فعالة ومجربة مني شخصيا، فأفضل وصفة كنفضلها في تبييض السريع هي هذه الوصفة هذه اللي كتعطي نتائج فورية. من اليوم الأول غادي تطبقي هذه الوصفة غادي تلاحظي الفرق، فكتعطي نتائج اللي هي مذهلة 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 بزاف. كنتمنى انكم تجربوها، وكنتمنى كذلك انكم الا كنتوا اول مره كتشاهدوا القناه ديالي فما تبخلوش عليا بالضغط على زر الاشتراك الاحمر الموجود اسفل الفيديو، كذلك تفعلوا خاصيه الجرس باش توصلوا بكل جديد فيديوهاتي. وايضا ما تنساوش تعملوا لايك للفيديو، كذلك تبارطاجيو الفيديو باش يستافدوا عدد كثير من الاشخاص في الفيديوهات او الوصفات اللي كنقدم لكم. فكنتمنى انني نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم، وبلا ما نطول عليكم ندوزو على بركه الله للوصفه اللي فيها مقادير اللي هي بسيطه ودائما متوفره في اي بيت. فالوصفه ديال اليوم كما قلت لكم غادي تكون حول السواد في اي منطقه على مستوى الجسم. فاول مكون غادي نحتاجه في هذه الوصفه وهي بيكربونات الصودا. تتباع في الصيدليه والثمن ديالها اللي هو رخيص جدا، اللي هو 3 دراهم فقط. غادي نستعملوا تقريبا ملعقه كبيره من بيكربونات الصودا. يمكن لنا نعوضوا بيكربونات الصودا بخميره الحلويات البيكين باودر، فلها نفس المفعول، او يمكن لكم تمزجوا المكونات مع بعضها فكتعطي نتائج اللي هي مذهله. وغادي نحتاجو كذلك العصير الليمون الحامض، هنا عندي نصف حامضه فهي كافيه. فبسم الله ندوزو على بركه الله للطريقه، الطريقه اللي هي جد سهله. فهنايا كما قلت لكم يمكن لكم تعوضوها بساشي واحد من وزن 8 غرام ديال البيكين باودر. اول حاجه غادي ناخذ ملعقه صغيره او على حسب المنطقه اللي نتوما غادي توضعوا فيها هاد الوصفه هذه، فالكميه كتبقى على حسب المنطقه. انا غادي ناخذ ملعقه من بيكربونات الصودا، غادي نضيف لها القليل بضع قطرات من عصير الليمون الحامض. فكما كتشوفوا في المكونات كتفاعل ليا مع بعضها بضع قطرات فقط. وغادي ندمج هاد المكونات مزيان مع بعضها حتى تنسجم ليا. كما كتشوفوا فالحامض وبيكربونات الصودا كيتفاعلوا ليا مع بعضهم. غادي نحاول ندمج هاد المكونات باش يزول التفاعل. غادي نحاولوا نحركوا مزيان هاد المكونات مع بعضها. فالاناء ابيض ما كيبانش لكم مزيان، كنتمنى ان الصوره تكون واضحه للجميع كما كتشوفوا. فكيف ما كتشوفوا كنحصلوا على خليط بهذا الشكل هذا. غادي نطبقوا معكم على اليد ديالي كما كتشوفوا. غادي نوضعوا القليل من هذا الخليط هذا وغادي ندعكوه مزيان بالاصابع ديالكم بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا. فان شاء الله من الاستعمال الاول غادي تلاحظوا الفرق. وصفه اللي هي سريعه وكتعطي نتائج اللي هي فوريه فوريه في التبييض. فبالنسبه لهذه الوصفه هذه فانا كنستعملها اليدين ديالي وكذلك الرجلين ديالي في فصل الصيف بزاف، لان كتحرقوا باشعه الشمس. فهذه الوصفه رائعه وكتعطي نتائج اللي هي فوريه وسريعه جدا. بالنسبه كذلك المقبلات على الزواج يستعملوا هذه الوصفه يوميا الا بغاو يحصلوا على نتيجه مرضيه في تبييض اليدين وكذلك الرجلين. وكما قلت لكم اي منطقه على مستوى الجسم فهاد الوصفه هذه كتبيضها وما تخافوا منها حتى شي حاجه. فهي وصفه امنه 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 جدا. بيكربونات الصودا كنستعملوهم في الاكل ديالنا
كنستعملوهم كذلك في الطهي ديال بزاف ديال الاشياء، فما تخافوا منهم حتى شي حاجه. وكذلك استعملوها يوميا. بالنسبه للسيدات اللي بغاو تبييض اللي هو فوري، يستعملوا هاد الوصفه هذه يوميا، يعني كل يوم يستعملوا هاد الوصفه. كتعطي نتائج اللي هي هائله بزاف ومرضيه، يعني كتعطي تبييض فوري وكذلك سريع. كنتمنى انكم تجربوا هاد الوصفه، ففعلا رائعه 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 بزاف وكتستحق التجربه. فكما قلت لكم كتوضعوا كمية كافية من هاد الخليط هذا اللي خلطت معاكم هكذا على اليدين ديالكم، وغتخليوه المدة ديال 3 ديال الدقائق حتى يبان لكم راه دغيا كينشف. وغادي تعملوا حركات دائرية بهذا الشكل هذا، غتبقاو تعملوا حركات دائرية على المنطقة اللي فيها السواد. وغادي تغسلوا ايديكم بالماء الهادي وغادي تدهنوا باي زيت متوفر عندكم. فبالنسبه لهاد الوصفه هذه كنصحكم انكم تعملوها بالليل، يعني ما ديروهاش وتخرجوا بها للشمس. يعني مثلا ديروها بالليل وتفيقوا في الصباح تغسلوا وجهكم، او ديروها قبل الحمام. بالنسبه الى استعملتوها للعنق، او لا تمسحوا المنطقه ديال حول العنق منشفه اللي تكون مبلله يعني مزيان. وتحاولوا انكم تزولوا هاد الخليط هذا من على الرقبة، باش ما توليش لكم وصفة معاكسة، يعني تبغيو تبيضوا المنطقة وتوليو نتوما يعني كتزيدوا في سواد هذه المنطقة. لأن الحامض يعني لا ضربت عليه أشعة الشمس فكيعطينا نتيجة اللي هي معاكسة، عوض أنه يعطيك تبييض فكيعطيك سواد للمنطقة. فكنصحكم أنكم ما ديروش هذه الوصفة وتخرجوا بها للشمس. فكنصحكم أنكم تعملوا هذه الوصفة يا إما قبل الحمام أو لا تعملوها بالليل، وتغسلوا المنطقة جيدا. من بعد ما تغسلوا المنطقة اللي نتوما عملتوا فيها هاد الوصفة هذه، فغادي تدهنوها بأي زيت عطري متوفر عندكم، أو أي كريم متوفر عندكم، كريم الجليسوليد أو كريم نيفيا أو أي كريم كريم الفازلين، أي كريم متوفر عندكم. غادي تدهنوا به هاد المنطقة باش تحافظوا على رطوبة ونعومة هاد المنطقة. كنتمنى ان الوصفه ديال اليوم تستافدوا معايا فيها، وكنتمنى كذلك انني نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. وكنتمنى انكم تجربوا الوصفه ديال اليوم اللي فعلا هائله وغتعطيكم تبييض فوري سريع. كنتمنى ان الاخت اللي طلبتني على الوصفه ديال تبييض الرقبه بسرعه، كنتمنى انها تشوف هذا الفيديو وتجرب هذه الوصفه، ففعلا هي وصفه رائعه بزاف وكتعطي نتائج اللي هي فوريه وسريعه. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم والوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم بزاف على حسن المتابعه وعلى تشجيعاتكم وتعليقاتكم زوينه ليا. شكرا لكم بزاف، نتلاقاو في فيديو جديد وفي وصفه جديده، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.